حطيت لهم الوصفه كده بسم الله ما شاء الله. البصل والثوم اهو. جميل جدا يا جماعه، على قد ما تقدروا، حتى لو بصلايه او فصين ثوم كل حتى 3 ايام. جميل جدا يا حبايب قلبي، بسم الله ما شاء الله، اللهم صل عليك يا نبي اهو. وهنحط لهم طبعا الليمون في الميه حبايبي. هنخش كده ونعمل لهم السقايه باذن الله اهو. بسم الله ما شاء الله. بتاع الثوم والبصل فتح شهية حلوة جدا. بيقتل البكتيريا، مضاد الفيروسات، رافع مناعة قوي جدا.